صل على محمد وال محمد. حي الله من جنب. حي الله نباك وحي الله اهل النجف. حياك الله ابو علاوي. حي الله المعازيب. نورتنا يا حبيب. اهلا وسهلا. اللهم صل على محمد وال محمد. مليون هلا. اخذ من سيد حمزة اخذ. جيب اللبن عباس. حي الله المعزب. جيب خدمتكم. ها شنو الاكلة؟ قيسي. قيسي. قيسي هذا. ابو على القيسي. طرشان احنا. درجه اولى. اكبر شيء. احنا نسميه قيسي ببغداد وطرشانه. هو قيسي مضبوط. جيب اللبن مضبوط. قيسي بكل مكان. جيب اللبن جيب اللبن بوي. اللهم صل على محمد وال محمد. استلم استلم كرار. ناوش. يلا ايه. التبسي خليله تبسي. التبسي هم يسموه تبسي؟ ايه. خوش. ماجور ومنور كابتن. حبيبي ماجورين حي الله. هاي استشهاد الإمام سيد حمزة واستشهاد اليوم الامام علي عليه السلام. الله يجعله واصل. الله يحفظكم حجي. هسه شنو هذا؟ بعد واحد من هذا السنة. ودي خلينا نشوف شنو. صب من هذا الفسنجون مال النجف. صب وين الفسنجون؟ صب وينه؟ يلا حجي. وين هو الفسنجون؟ هذا الفسنجون. باوع الفسنجون. توكل بالله كابتن. يلا كابتن توكل بالله كابتن تفضل. تفضل كابتن يلا حبيبي تفضل. اللهم صل على محمد وال محمد. تفضل كابتن. يلا سيد. اوس لازم تقول الدعاء. اللهم صل على محمد وال محمد. لا اللهم لك صمت وعلى رزقك افطرت وذهب الظما اللهم لك صمت وعلى رزقك افطرت ذهب ظما والصيام غد نويت. يا باوع لازم تقول النية، انما الاعمال بالنيات. يلا عمي سمى بالرحمن.